عندي كلف، عندي نمش، بشرتي سمرة، بشرتي مو صافية. اريد تروح التصبغات اللي موجودة بالبشره، واريد تروح الرؤوس السوداء، واريد بشره شوية تكون بيها اشراقه وبشره شوية تكون بيها نضاره. يا بطبع النشر ناشرهن من 30 لحد 200. ناشر مال بشره جافة، مال دهنية، مال مختلطة، على قد امكانيتي، غالية، متوسطه. لا ناشر هواي ودوختني. زين شلون بعد ما انشر؟ ابطل؟ والله الاشياء اللي انشرها لكم هي الاشياء اللي جايبه نتيجة. هاي مجموعة شيء حلو. تردين تسويها البشرة جافة عادي، تردين تسويها بشره دهنية نغير لك بيها شوية، فعادي ترهم جافة وعاديه وترهم مختلطة ودهنيه، بس شوية نغير لك بالاشياء. شنو هو الروتين اليومي اللي هو شغله مو مؤقت، وهو يوحد لون البشرة ويفتحها ويعطيها نضاره ويعطيها نعومة ويزيل الرؤوس السوداء ويزيل السمار اللي موجود. غسول تستعمليه بشكل يومي، يعني غسول ليش تعوفيه؟ تبقين عليه. مقشر كل 3 ايام مرة، هم شيء اساسي. واقي يحميك من الشمس. ماسك كل اسبوع مرة، وهذا من افيلاين بالليل. هاي المجموعة سعر المجموعة 45,000. سعر هاي المجموعة اللي تتكون من 4 اشياء ب45,000، وتوصيل بغداد 5 ومحافظات 8، وعنواني بغداد الحرية الثانية قرب البريد أو قرب العيادة الشعبية. اسم المحل كوزمتك دانيال.